السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بأتم صحة وأحسن حال. جايلكم النهاردة في فيديو جديد، فيديو مشوق. تابعوا معايا لآخر الفيديو عشان تعرفوا أنا عملت ايه النهاردة. ويا ريت لو انت ما انتش مشتركة معايا في القناة، يا ريت تشترك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. تحط لي اللايك والكومنت القمر بتاعك، وتنوريني طبعا، وتبقي متابعة من متابعيني واخت من اخواتي، وتشوفوا الحاجات اللي انا علقتها والحاجات اللي انا جبتها. والنهارده في حاجات جميله جدا هتحصل في الفيديو دوت. تابعي لاخر الفيديو. زي ما انتم شايفين المنظر الاول كان عامل ازاي، ودلوقتي انا بدات ان انا امسح الخشب بالملمع بتاع الخشب. زي ما انتم شايفين انا كنت شايله الستاير علشان اغسلها، وهشيل بقى الشلت وهنفض بقى الكنب، وهرجع تاني الشلتة مكانها. زي ما انتم شايفين انا هبدأ ان انا انفض الانتريه كله وارجع الحاجة مكانها، علشان عايزة طبعا انتوا شايفين المنظر بتاع الانتريه عامل ازاي، فانا هخليه بمنظر احسن عن كده. ومستنية التعليقات بتاعتكم في الكومنتات على الفيديو. ياريت تقولولي الفيديو، يعني الفيديو ده عجبكم ولا لا، وتكتبولي كده في الكومنتات، وهستنى الرأي بتاعكم وردكم على على الفيديو. زي ما انتم شايفين انا هبدأ ان انا اشيل السجادة خالص، علشان انا هشيل الكرسي خالص من مكانه، وهغير الاماكن شوية، لان المنظر ده معايا من بقاله فترة، فانا حبيت ان انا اغير كده وبرضو تكتبولي في الكومنتات كده احلى ولا الاول. زي ما انتم شايفين هبدأ ان انا اشيل الشلت وانفض من تحته، علشان هشيل الكنبة دي من مكانها خالص، هحطها مكانها الاولاني. بس هبدأ بس ان انا اكنس المكان الاول قبل ما ارجعها. طبعا خلاص ما عادش الا على يومين على رمضان. كل سنة وحضراتكم طيبين، ويا رب يعود عليكم بخير وانتم بأتم صحة واحسن حال. او زي ما انتم شايفين انا هبدأ ان انا ارجع الكنبة تاني مكانها الاولاني، وهستغل المكان اللي فضى دوت. بس هحط هنا الجزامة، حبيت ان انا اغير كده شكلها شوية، ولان في كمان حاجات هتتحط عليها ديكورات، فحبيت ان انا احطها في المكان دوت، لان المكان ده اللي موجود عندي يعني في فيشة وكده في الانتريه، فانا حبيت ان انا استغلها كده ويبقى تغيير برضو. زي ما انتم شايفين هبدأ بقى ان انا امسح المراية.
هجيب بقى فوطة تانية ناشفة وهبدأ ان انا امسح كده. حسيت ان هو برضو مش احسن حاجة برضو، فجبت كده مناديل ومسحت بيها الازاز. زي ما انتم شايفين المراية بقت معايا احسن عن الاول خالص. وهشيلها من مكانها خالص، هحطها كده ورا الباب علشان اللي نازل كده يشوف نفسه فيها قبل ما يمشي. برضو اكتبولي في الكومنتات هنا مكانها كده كويس ولا تحبوا ان انا احطها فين. زي ما انتم شايفين كده انا جبت الموب بتاعتي وبدأت ان انا امسح، حاطه فيها ديتول ودوني وميه. يا ريت لو انت تابعتي معايا الفيديو لغايه دلوقتي وما اشتركتيش في القناه، يا ريت تشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل الفيديوهات اللي انا هعملها. وتحطي لي اللايك وكومنت القمر بتاعك وتنوريني طبعا. زي ما انتم شايفين انا هبدأ ان انا امسح كده بالموب يعني تحت الترابيزه وكده وتحت الكنب. هي بصراحه هي حلوه ومريحه جدا علشان بتلف كده معايا وبتدخل تحت الحاجات، تحت الترابيزه وتحت الكراسي يعني مش محتاج ان انا اوطي يعني وامسح وكده. او زي ما انتم شايفين بتدخل تحت الكرسي وبتلف في كل الاتجاهات. هي جميلة جدا، انا حبيتها. هنا يونس كان عمال يعيط علشان مفكرني برضو ان انا نازلة عشان لابسة. زي ما انتم شايفين انا كده خلصت. هبدأ بقى ان انا زي ما انتم شايفين انا حطيت الستارة ديت هنا. ده المنظر الاخير. بس الصراحة انا هشيل الستارة ديت من هنا لان ما حبيتهاش. هبدأ بقى ان انا اجيب كده الفرش بتاعي بتاع رمضان، هفرش بقى الانتريه خلاص. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم. هروح بقى اجيب المخدات اللي انا جبتها اهيت. هبدأ كده ان انا افرش المفارش كلها واحط المخدات.
وزي ما انتم شايفين هبدأ ان انا ارص كده المخدات، وهوريكم هي من ورا رسمة خيمة رمضانية اهيت، ومن قدام اشكال الفنانيس. حبيته جدا الاشكال ديت، حبيتها جدا. وبصراحة اول ما شفتها اخترتها على طول، والاشكال عجبتني. وبرضو مستنية تعليقاتكم في الكومنتات على الشكل بتاعهم والمنظر اصلا بتاع الانتريه. تكتبوا لي في الكومنتات ايه رايكم كده، المنظر كويس ولا ايه؟ لان انا حابه ان انا اسمع رايكم في الكومنتات ديت. دي البتاعه دي عجبتني جدا، لان ده واحد بيبيع فول والتاني بيعمل كنافه والتالت مسحراتي. عجبتني جدا وحبيت ان انا احطها هنا في يعني فوق الجزامة. ده بقى المفرش بتاع بوجي وطمطم وبكار. هو كبير بصراحة على الترابيزة، بس انا حبيت الشكل بتاعه، وانا بشتري المشتريات بتاعت مشتريات رمضان، فقلت مش مشكلة اجيبها وخلاص. وقلت بقى هنا كنت بظبط الديكور اللي انا هحطه على الترابيزة. مستنية تعليقاتكم في الكومنتات ورأيكم في الفيديو. وده بقى الشكل النهائي خلاص بعد ما حطيت الزينة والحاجة. حابة اسمع رأيكم في الفيديو وفي الشكل اللي انتوا شايفينه دوت. مستنية تعليقاتكم ورأيكم في الكومنتات. وياريت لو انت تابعتي معايا لاخر الفيديو، ياريت تنوريني بالاشتراك وتفعلي زر الجرس وتعملي اللايك وكومنت القمر بتاعك، وتنوريني طبعا وتبقي اختي من اخواتي. وده كان خلاص ده الشكل النهائي. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم ويعود عليكم الأيام بخير يا رب. أسيبكم تكملوا بقية الفيديو. تصبحوا على ألف